مقطعه قالك. ايه. كبده. برافو بابا، جبتها. تقعد اقعد. الواحد هي. 500 قاش واش يشري، جايب لي كبده. خليني انا هاي. كبده مليحة بابا. اسكت بالك مليح. هاي شوفوا معايا. راجل. عنده شلام. باينة بلي راجل. كاين يوم يوم ما نخدمش. جبنا الصوار تاع عمر. ما نخدمش، نموت rodage، ونهار نموت وبيعوني، راه كلش intact. إيه يعني هكذا تجيو تلعبوا ريح وبقى. يا اخي رانا الميمي يا عمر. دوك ميمي انا، دوك ريح، دوك انا نوليكم ميمي هنا. اقعدي ها، اقعدي لكم هنا، تروشوا على اللعب. نلعبوا بابا. نلعبوا برك يا عمر. تفرج تفرج. والله ما تعرف تميمي. سمين. حاج لغزة، حاج لغزة. يا سحر بك اه الحاج. مساء الخير بابا. والله قال لقيتني راه نعيط لك، فوت، اهلا بك. واش كتلعب؟ واش كتلعب؟ يلعبوا برك منيم هذوك كي تاع الشناوه، قلت الواحد يقعد يلعب مع ولادو. خاطيني يا جدو، انا خاطيني. خلاص امشي. خاطيني. هي طير. يا تعجبوا بي انايا. انا هنا قرا انا déjà. واش تلعبوا في الميم هذا عمر؟ ما فهمتش. هذه الحاجة يعني ندير باش ما يخرجش الواحد لبرا. نجيبوا الوقت. نلعبوا الميم. نعقبوا الوقت. واش الميم هذه؟ محسوب نيميتي وعباد نديروا كيفهم، زعما نشبهوا. تقلدوهم. voilà هذه هي. ولا ما تقلدوش الناس اللي لاباس عليهم هكذا وملاح وما تلعبوش لعبه، كاينه لعبه اخرى تاع الدو خير من الميم هذه. والله ما نعرف. دو. الدو ça veut dire فيها دو، فيها ضوء، فيها ماء، فيها دوش. تتلعب هكذاك. تتلعب هكذاك، تتلعب الماء يسيح على السيد اللي تحت جارك. اه. ها. اه قلت له. قلت له هذيك ها. قلت له، عيطت عليه، قلت له اطلع خدم الدوش ما يقطرش عليه. هذيك خير من الميم. انا الله يسهل عليه ويسيح عليه هو، انا خاطي لو كان جاني فوقي يخدم هو، هذا هو تحتي، واش ندير له انا الحاج؟ بصح عمر دارك هذه سبحان الله، لا اله الا الله، راك ساكن في الدار هذه وعندك هذا الدار وساكن فيها وراك لاباس عليك. أنا معك. مالا خويا خدم حاجة راهي تسيح على الناس، خدمها او نخدم حاجة ما يش تضر فيا، انا ما عنديش القطرة، الحاجة راني مليح، هو مضرور يخدم. بصح يجي من عندك سبحان الله، انت اللي راهي القطرة تهبط من عندك، لا القطرة تطلع لهم من فوق. وانا عليها مالا انا قلت له خدمها، راه جاني ال reçu تاع الماء مليون، والله ما هو راهي la fuite عنده الحاج. هذاك هو المال، المال راه يسيح لك، راه جاك مليون، دوك زيدو سكروك العين وراحت لك، ها يولي ما عندك لا العين لا الميم لا والو. عمر. تلعبوا من بعد، تلعبوا شغل تاكلوا وتشربوا بالماكله، تولوا عايشين بالهكذا بالميم. انا قلت لي يعقب رمضان والعيد يدير لها ربي طريق. انت دائما عمر عقب رمضان، عقب العيد، عقب الصيف، عقب الشتاء، عقبت الدنيا كل غير تاني ما عقبتش. يا عمر خويا تحرك شوية صاحبي، انا نعود نصرف عليكم عدت هذه مش هضره خلاص. إيه خلاص بابا ما تقلقش، شوف يا اخي ما بقى حال، انا وراسك بابا اقعد ريح فطر معنا اليوم. ما تديريش الفطور، بعد الفطور راكم تطيبوا انتم صح، يعني منكم بصح عندكم كوزينه وطيبوا فيها وتاكلوا. والله غير راني دايخ، تصوموا وتاكلوا ما عندكم والو، واش راح ناكل معكم انا يا درك؟ بابا تاكل كيفنا، واش ناكلوا حنا؟ تاكل معنا وشنو يا بابا؟ نديروا لك واش تحب، والله غير نديروا لك واش تحب، هيا قول برك واش تحب تاكل. يا اخي ما جيناكش، جابك المكتوب وخطواتك الحكايات لهنا. يا خويا الحاجة اللي عطى عليك قلبك تقولها. نديرها. دوك انا وياك نهبطوا للسوق نقضيو شوية، انا ما حبيتش نقضي ال frais، قال لك هذاك القديم واللي بات في الفريجيداري. خممت عليا. قلت انا تاكل ال bio، حاجة غير اللي ما هي. انت عرفتني باش نهبط انا وياك للسوق، قولها طول direct، ما تسمعني ما والو. انا كنت نتوانسو ونجيبو المغرب وانا نهز قفف، وتا تعرف الناس وتعرف تخير. انت ما تعرفش تلوح يدك لجيبك، تهز الخفوف برك. الا ماشي انا نهز الخفوف تلوح يدك لجيبك، والله يدك ما تقدرش تجبد. كل واحد ومقدوره هو الحاج. ما تقدرش تلوح يدك خلاص لجيبك فارغة. الساعة الحاضرة الحاج ما نقدرش. لازم نحطوا لك في جيبك ونلوحوا يدينا ونجبدوا. وكان الحاج صلى على النبي. صلى الله عليه وسلم. عليه الصلاة والسلام. دوكا هنا راني قلت لك واش تقول في شوية تاع واش تعرفي ديري تي واش تحبي. ندير له ما عباليش انا كراتان كراتان. ندير لك اللحم الحلو. شوف عمر راني هابط للسوق انا يا اخي. هنا. نهبط للسوق، رافقني انت للسوق، نقضيو شوية ونقضيك شوية ديش تاع سمانه باه تاكل انت هو. ربي يبارك عليك. تخدم لي السيد الدوش تاعو الله يعيشك. أوا نعطيك صور وقت بس، نعطيك أوا وقت. والله غريك ليش. ونقضي لك وشنو ما نجيش عندكم انا، تجوا تفطروا عندي انتم. يا سيدي شوف خير. يعني والله سيدي تفطروا غير عندي نقول لك. هكذا لا يخليهم من بلا خير هكذا، وهاني نجيب لك معايا ذاك ال reçu تاع الماء ثاني هذاك هذاك راني نسلك وين. الله يسترك ويبقي لك. لا تقول تلعب معنا شوي ميمه الحاج. لا لا، ما نلعبش الميم، انا رايح المول الضوء. يعني دوك الضوء. نلحقك نجيب طلعه برك ونجي الحاج. انا لا لعبت معاكم، نلعب معاك الموت. لا سيدي، واش دار هنا؟ لعبة الموت نعرفها، شاقورة والماساكري، هذا واش نعرف ندير انا. خرجت تقول لي لعبة الميمة، ما تمسخر بيا ولا انا نبطل نروح السوق. لا لا، هو نروح هو والله. خلينا. راني نلحقك، هاتي لي طلعاتي وجيب لي. يتمسخر.